حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا من هو الملك الديان يا عظيم الشأن والسلطان نسألك يا ربنا أن توفق ولي أمرنا سلمان اللهم ارزقه بطانة صالحة من أهل الإيمان ووفقه للعمل بالقرآن اللهم زده حزما وقوة ومتعه بالصحة والعافية والفتوة اللهم يا ذا الجلال والإكرام أعن المرابطين من جنودنا على حدودنا يا رب العالمين اللهم احفظهم بحفظك اللهم سدد رميهم اللهم اجمع على الحق كلمتهم واربط على قلوبهم واجزهم عنا وعن بلادنا وعن الحرمين خير الجزاء يا رب العالمين اللهم من أرادنا وأراد بلادنا وعلماءنا وولاة أمرنا بسوء اللهم فاشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين اللهم احفظ شبابنا وفتياتنا من مسالك التكفير والتفجير والإرهاب والعناد اللهم ردهم للصواب وارزقهم بصيرة ثاقبة وعلما نافعا يا رب العالمين.